عمار عبد العزيز يقول ابغى وطنجي. عرفت؟ يعني انا موجود. عرفت؟ يعني انا اشوف انه انا والله ما اعرف الشباب الموجودين هنا صراحة، بس انا شفت يعني انا شايب، عرفت، كبير عليكم ما. لكن ليش السوداوية هذه ليه؟ يا اخي تفاءل يا اخي. انا يعني احب المتفائلين، يعني ليش يعني؟ ما شاء الله والله العظيم، يعني المتحدثين يحسسون انه في الفنزويلا ولا في بوركينا فاسو. ليه الظلامية هذه؟ ليش يعني؟ الناس فيها خير والبلاد فيها خير. يعني المزاج التثويري هذا ترى مو كويس ان الانسان يكون عنده مزاج تثويري، يبغى يكسر، يبغى يهدم، يعني الانسان لازم يكون عنده مزاج. اذا كان ما عنده مزاج تثويري، يعني اذا كان عنده مزاج تثويري يحاول يهذب هذا المزاج، يحاول ينتقل الى الافكار، الى ال الى ال الى الى التفلسف الحق. عرفت؟ انا ما بقول يكون عميق، بس يحاول يكون في كامل الثقافه. بالعكس المرحله اللي احنا فيها ايجابيات. انا صراحه في عملي ما عاد اشوف فيه محاباه، ما عاد اشوف فيه واسطات، ما عاد اشوف اللي كنت اشوفها قبل. بالعكس المدير يخاف انه يوقع يعني على ورقه من غير ما ياخذ الاجراءات النظاميه. انا ما ابغى اقول شيء يعني زي ما يقولوا يزعل